بنصبح على حضراتكم مرة تانية من الجونة والصباح واعذرونا بقى الهواء والشهر، الموضوع هنا صعب جدا. خلينا بس نبدأ الفقرة دي بأن في واقع كده دايما لازم ان احنا نعترف بيه. الفكرة لو كانت مش مدعومة مش هتتحقق، لازم الفكرة يكون فيها إصرار، بس لازم كمان يكون في دعم ليها. سيادة المحافظ اللي هو معانا ضيف، سيادة المحافظ محافظ البحر الأحمر سيادة اللواء أحمد عبد الله، عفوا احمد عبد الله، معلش احنا صاحيين بدري. هو كان من بدايه، كمان مش هقول مهرجان الجونه السينمائي، هو كان من بدايه بطوله الجونه الدوليه للسكواش، وهو داعم فعلا الفكره، وكان بيوفر كل وسائل الامن اللي المفروض ان هي تكون موجوده. كان لينا لقاء من 7 سنين وسياده المحافظ اتكلم عن اهميه برضو دعم السياحه من خلال مهرجانات ومشاهد زي اللي احنا بنشهدها دي. خلينا نعرف تفاصيل اكتر ونرحب بسياده اللواء احمد عبد الله محافظ البحر الاحمر. سياده اللواء صباح الخير على حضرتك. صباح الخير يا فندم، أنا بشكركم على مجهودكم وعلى تغطيتكم لفعاليات هذا المهرجان. طب احنا عايزين نروح مع حضرتك، يعني رؤية حضرتك ايه للمهرجان؟ هل نقدر نقول انه البحر الاحمر بوضعها اختلف بعد كمان مهرجان الجونة، اكثر قوة، اكثر تواجد على الساحة الدولية؟ شوف يا فندم، خلينا نتفق ان هذه الفعاليات هي القوة الناعمة لتنشيط السياحة. دي افضل كثيرا من ان احنا نصرف على اعلانات مدفوعة الاجر في القنوات التلفزيونية. كل المشاهد هيعرف ان ده اعلان مباشر، قد يجد مصداقية وقد يجد صح. عدم مصداقية. انما الفعاليات اللي زي دي، وخاصة لما بتبقى دولية وبيجوا الاجانب فيها، هم اللي بيشوفوا بعينيهم، وهم اللي لما بيلاقوا الجمال اللي مش لاقينه في مكان تاني بيبدأوا على السوشيال ميديا وعلى مواقع التواصل الاجتماعي بيعمل لك اعلان مجاني. بالظبط كده يا فندم، وبيبقى فيه المصداقية طبعا. بيخاطب اهله، بيخاطب اصدقائه، بيخاطب بلده، بتبقى درجة المصداقية عالية جدا. فالبطولات العالمية والمهرجان الجونة اللي أول مرة، وده حلم كان لينا في محافظة البحر الأحمر، إن يبقى فيه هنا مهرجان للسينما، لأن احنا عارفين قوة الفن. الفن والرياضة فعلا قوة، يعني سقفها عالي قوي في إنها تغير الصورة، وإنها تظهر، تقول لكل العالم إيه هو البحر الأحمر، ايه هي الجونة، ايه هي الغردقة، ايه حشيش. فده اللي احنا يعني انا بوجه شكري الاول ان هذا الموضوع طبعا قام على عاتقه يعني منتجع الجونة المهندس سميح ساويرس والمهندس نجيب وابننا عمرو منسي. صحيح. اللي يمكن من اول ما بدأ يكلف بهذا الموضوع، وهو على تواصل معانا علشان اي عقبات تيجي قدامه نبدأ على طول نتدخل ونحلها. بس أنا عندي سؤال سيادة المحافظ، لأن زي ما كنت بقول في الانترو، أنا عارفة أن حضرتك بتساهم وداعم الموضوع من بداية كمان بطولة الجونة للسكواش. بس خلينا نروح للكواليس شوية. أنا عايز أعرف من حضرتك، لما جيت سمعت بداية عن بطولة الجونة للسكواش، كان رد فعل حضرتك إيه؟ يعني هل كان في قلق شوية؟ هل كان في مثلا خوف إن يحصل أي حاجة فبلاش؟ يعني في بعض الأفكار كده بتيجي لبعض المسؤولين، فده بيبقى توجههم. إزاي حضرتك كنت بتشوف الموضوع؟ إطلاقا يا فندم في كل حدث. وبالمناسبة هذه الفعاليات بتتم من الجونة شمالا حتى سوما باي جنوبا، ويمكن كان عندنا ايفنت في سوما باي ومفتوح والكلام ده، وبرضه جالي الكلام اللي انتوا بتقولوا، قلت اطلاقا هينفذ وهناخد الاجراءات، لان لو خفنا مش هنشتغل. صح. وهندي رسالة عكسية، او هنؤكد المعلومة اللي القنوات فعلا في الخارج بالظبط كده بتصدرها على مصر. صحيح. لا، ده احنا كلنا بنتكاتف وايدينا في ايدين بعض، ناخد كل الاجراءات علشان ننجح الحدث، وعلشان نجيب الاجانب يجوا يشتركوا، وهم يبقوا حائط الصد بتاعنا، وهم اللي ينقلوا الصورة الحقيقية عن الامن في مصر والبحر الاحمر.
انا بستاذنك كمان سياده اللواء، يمكن معانا ضيف عزيز معانا على الهاتف دلوقتي، خاصه انه ليه باع كبير في تنشيط السياحه في مصر وايضا في دعم الفن المصري. معانا دكتور زاهي حواس اللي ده براند عالمي يا دكتور زاهي حواس، واحنا في حدث عالمي. بنرحب بيك دكتور زاهي، اهلا بيك معانا، واحنا عارفين كان نفسنا تكون معانا والله في الجونه يا فندم. صباح الخير يا فندم، وانا ما زلت موجه الدعوه لحضرتك تشرفنا في الغردقه. انا ليا الشرف، وانا عايز اقول ان كنت انا قريب في بلد في ايطاليا اسمها كاتانزارا، عباره عن شاطئ يعني ما يجيش في الجونه حاجه اطلاقا. كل سنه بيعملوا مهرجان سينما فيه، وانا دعوني هناك، وبيعملوا السجاده الحمراء جنب الميه، والنجوم بيطلعوا في منظر رائع جميل. فانا سعيد ان سميح ونجيب سويرس عملوا المهرجان ده عند حضرتك، جزانتي زي ما انت بتقول دعايه غير مباشره للسياحه. دكتور زاهي بصبح على حضرتك طبعا، صباح الخير على حضرتك، ومبروك على اون اي. هنشوف برنامج قريب زاهي والفراعنه، فخلينا نعرف اكتر من حضرتك بقى. هو شوفي، اول مره التلفزيون المصري بيعمل برنامج زي ما الديسكفري تشانل وهيستوري تشانل والناشونال جيوغرافيك كانوا بيعملوا برامج ولا زالوا بيعملوها بتقلب الدنيا كلها. التلفزيون المصري الحقيقه عيبه الوحيد كله في كل قنواته، بيجيبوا واحد ضيف يتكلم عن الاثار يخليك تنامي. الاثار مش كده، الاثار مغامره، والاثار قصه وحكايه من خلال المواقع نفسها. فلاول مره في اي تلفزيون مصري، وانا سعيد جدا ان اون تي في تبنت هذا الموضوع، بحيث يعني انا بيقابلني ناس غلابه في الشارع يقولوا لي احنا منتظرين البرنامج. الواحد بيبقى سعيد جدا، لان الثقافه الاثريه مهمه جدا للناس والشباب والطلبه والاولاد، ان يعرفوا ازاي مصر دي كانت بتحكم الدنيا كلها، كانت بتحكم العالم بالحق والعدل من خلال العماره والفن والجمال اللي هتشوفوه في هذا البرنامج. فانا سعادتي ان احنا بنعمل لاول مره حاجه بتتعرض في التلفزيون بهذا المستوى. طب دكتور زاهي، هنشوف البرنامج ده على نفس الستايل اللي حضرتك كنت بتعمله مع ناشونال جيوغرافيك وكتير من المحطات العالميه، فكره الادفنشر والمغامره. يعني البرنامج ده ممكن يعني العالم كله يشوفه، لانه تم اخراجه بطريقه جميله جدا. الكلام فيه قليل، المنظر فيه اكتر، الحركه فيه اكتر، بتعالج موضوعات جميله جدا. في نفس الوقت بنقدم الشباب اللي في مواقع الاثار وبنقدمهم للناس، وبنعرف للناس الاثار هي ايه والحاجات الحكايات والقصص اللي بتحاك حول هذه الموضوعات. فانا عايز اقول لك ان احنا مفيش منظر واحد من داخل مكتب. كل الحاجات اللي معروضه في البرنامج في كل الحلقات بتاعته كلها في المواقع الاثريه. طب دكتور زاهي، احنا هنروح نشوف مع حضرتك برضو ومع سياده اللواء جزء من البرنامج بقى. بنتكلم النهارده عن حدث فني وسياحي كمان ضخم. طب استاذنك يا دكتور زاهي، يعني جالي فكره كده يا فندم، واكيد هتبقى مردودها عالي. عايزين نعمل ماتشنج يا فندم بين صورتك جنب الهرم وصورتك على البحر. ده حاجه تبقى كبيره طبعا. ما هو انا اتشرف يا سياده اللواء باي حاجه اعملها عشان السياحه، وانا مع حضرتك ان كل الفلوس اللي بتتصرف في دعايه في تلفزيون او شركات ملهاش اي لازمه. مهرجان زي الجونه ده يعني حاجه جباره جدا لتنشيط السياحه، وما ينشطش السياحه غير الاهل اللي هم المصريين نفسهم، لما يطلعوا الخارج ويتكلموا عن مصر وامانها. لان انت لا تتصور مناطق الاثار والسياحه مؤمنه تامين كامل على مستوى عالي. حرام تروح بقى الاماكن دي وما تلاقيش فيها سواح. طب ليه؟ طب دكتور زاهي، تسمح لي قبل ما نشوف الجزء من البرنامج اسالك سؤال سريع جدا جدا، لان السؤال ده بساله كتير جدا وبساله لنفسي ولحد دلوقتي ملوش اجابه. مع كل الخير اللي موجود في مصر، كل الاثار والحضاره والتاريخ اللي عندنا، ليه ما فيش يعني اقول ماركتنج بيتم صح؟ ليه ما عندناش سياحه نبقى من اولى الدول في الرانكينج في السياحه؟ هرد على سؤالك، بس هرد عليه بطريقه غير مباشره وانت تفهمي بقى. جت شركه سياحيه، انا راجل دلوقتي يعني مش في وظيفه، فممكن اعمل اللي انا عايزه، وقالوا لي ممكن تعمل محاضرات للاجانب بتوعنا اللي بيجيبهم من امريكا. فقلت لهم ما عنديش مانع. شوف بقى في الاربع سنين اللي فاتوا دول جابوا 3000 سايح امريكي. واو. الاسبوع الجاي في اكتوبر لحد ابريل كل شهر فوجين، الفوج 40 و60. قولي لي ازاي جابوها؟ خدوا
من الكلام في يوتيوب، حطوها على اليوتيوب في كل حته، وانا قدام الهرم لابس البرنيطه قلت للناس صدقوني انا بقول لكم من قلبي، لو مصر مش امان هقول لكم مش امان ما تجوش، لكن بقول لكم ان مصر امان ومؤمنه 100%. تخيل اللي حاجزين دول كلهم اللي جايين، وانا بعمل لهم محاضره لسه قريب، اول محاضره في 2 اكتوبر، مهما يحصل في مصر لما بنبعت لهم رساله لا ما تصدقوش اللي بيحصل في سينا ده مش في القاهره، بيحصل في كل مكان في الدنيا، ما في ولا واحد بيلغي. وانا رد على السؤال واضح جدا دلوقتي. لا المسج واضحه فعلا. اشكرك جدا دكتور زاهي حواس. ويعني نروح نشوف جزء خلينا نروح نشوف جزء من البرنامج ونرجع نكمل مع سياده اللواء احمد عبد الله محافظ البحر الاحمر. بين صغر حجم اياديهم جعل منهم افضل الصاغه، جعلتهم سمعتهم الطيبه كونهم اشخاصا جديرين بالثقه الانسب للتعامل مع المعادن النفيسه. اجمل حاجه عجبتني في المقابر وفي الورش اما كانوا بيجيبوا الاقزام عشان تشتغل في صناعه الذهب، عشان اولا ما يسرقوش، يعني حاجه جباره في العقيده المصريه القديمه واستعمال الذهب. عندنا اول واجمل خطاب بعته ملك ميتاني في عهد الملك امنحتب الثالث، بقول له ابعت لي ذهب لان الذهب عندكم زي التراب like dust. بالمصادفة كشفنا عن مقبرة مهمة جدا خاصة بقزم آخر اسمه بر نيعنخو. لا أنسى إما بنقرأ النص اللي موجود في المدخل، بر نيعنخو هو الذي كان يسلي الملك. مبروك مرة تانية للدكتور زاهي. وبما احنا بنتكلم برضه عن أهمية الفن في دعمه للسياحة، وده أعتقد هيكون ليه كمان جزء كبير في دعم السياحة المصرية باسم وتاريخ دكتور زاهي. مهمة جدا، وده جزء أعتقد من فكرة البرنامج. بالظبط. وأكمل معاك بقى يا سيادة المحافظ في نفس الفكرة، إزاي نحط البحر الأحمر، احنا شايفين نجاحات اهو الحمد لله واحد ورا التاني، ازاي نقدر نخلي البحر الأحمر عاصمة المهرجانات في مصر؟ شوف يا فندم، أعتقد إن مفيش حد هيجادل في جمال البحر الأحمر طبعا. واللي أنا بدعو السادة المنتجين المصريين سواء منتجين السينما أو المسلسلات ييجوا يشرفوا يصوروا مسلسلاتهم وأفلامهم هنا في البحر الأحمر. خلي بالك هتدخل كل بيت، ممكن تدبلج، ومش عايز أدي أمثلة فيه دول بسبب المسلسلات والأفلام بقت على خريطة الدولة ارتفعت معدلات السياحة عندهم لأرقام غير مسبوقة، لأن احنا بنقول الفن قوة ناعمة، والمسلسلات بتدخل جميع البيوت مش المصريين فقط، وانتوا عارفين والأفلام عشق الدول العربية بالكامل للفن المصري ده عشرات السنوات، والنجوم المصريين هم محبوبين قد ايه في الوطن العربي. نهار ما هنصور المسلسلات والافلام هنا ثق تماما، فدي الدعايه برضه غير المباشره والقوه الناعمه لتنشيط السياحه. بس هم يا فندم عايزين برضه، اسمح لي، بيبقوا دايما بيدوروا على التسهيلات، على انه ما بيبقاش فيه روتين، على برضه الفرص والدعم. فاحنا عايزين وعد من حضرتك انه اللي يتقدم بقى، يعني عايزين اخر ندبس حضرتك على الهواء. انا لا والله انا هذا الموضوع يمكن تناقشت فيه مع ناس كتير في هذا المجال، وقلنا لهم الكاست اللي هيجي ومدة التصوير هنعمل لهم تخفيض كبير قوي في الفنادق، وكل التسهيلات اللي هم عايزينها هنبقى جنبهم. يعني مهرجان الجونة مش فنادق بس، وتسهيلات في اماكن التصوير والتصاريح لا تراخيص وغيرها. يا فندم انا بقول لحضرتك وعد مني، اي حد هيجي يصور مسلسل او فيلم هجيب له التخفيضات في الفنادق، وانا اتفقت مع مستثمري البحر الاحمر وهم متحمسين للفكره دي تماما، لان احنا بنقول ان نهار ما الفيلم هيتصور هنا او المسلسل هيتصور هنا، شوف كم مليون صحيح. مشاهد هيشوف.
طب ما انا هنا من كلام حضرتك عايزه اروح بقى لفرص الاستثمار، مش هقول في الجونه، انا هتكلم في المحافظه كلها. البحر الاحمر يا فندم. بالظبط كده، بالظبط يا فندم. احنا عاملين الخطه الاستثماريه، عارفين كانه في تكليفات من الرئيس السيسي ايوه فندم. ويمكن طرحنا الاعلان الاول، طرحنا الاعلان الثاني. حجم المتقدمين بمشروعات تجاوز 50 مليار جنيه. ده في مرحله العقد حاليا بيراجع في مجلس الدوله. ان شاء الله قريبا هيبقى في مؤتمر اقتصادي بالاشتراك مع السيده وزيره الاستثمار والتعاون الدولي. هنمضي العقود وليس لا مذكره تفاهم ولا بروتوكول، وهنعلن عن الاعلان الثالث ان شاء الله. اذا كنا بنتكلم في السينما، فمن ضمن فرص الاستثمار المتاحه طرحين ان احنا نبني مدينه سينما هنا في الغردقه، مدينه كامله باستوديوهاتها، بحيث ان عندك البحر، عندك الجبل، عندك الصحراء، عندك الفنادق، عندك كل شيء. ده خبر حصري ولا ده تم الاعلان عنه قبل كده؟ يعني شبه حصري، اعتبروه شبه حصري يا فندم. يعني انا سناه في الخطه، لان انا برضو ليا مفهومي الاتي، ان لو عملنا وجه سوبر ستار صور هنا فيلم، تخيلي بقى لما يتقال الفيلم ده اتصور طبعا في مصر، اتصور في الغردقه، هيبقى دعايه غير مباشره. كم الملايين اللي هتشوفوا. دول كتير بتعمل ده، لكن للاسف احنا مش عندنا التواجد ده بشكل كبير. احنا بنصور العشوائيات اكتر، يعني ممكن يكون حقيقه وواقع، بس مش هو ده التوجه اللي المفروض يتم التركيز عليه من خلال الفن والدراما، لان ده بيسيء الى حد كبير. ما هو ده اللي انا بقوله لحضرتك، ان احنا المفروض بقى يعني كفى تقطيع في مصر. صح. ان احنا بناخد يعني السلبيات وبنركز عليها في مزبوط. الافلام، وبننسى مواطن الجمال في بلدنا، والحاجات اللي هي فعلا تدي الصورة الجميلة اللي لمصر ومواطن الجمال فيها، تخلي أي حد يتفرج على الفيلم يقول أنا عايز أروح مصر. إنما زي ما حضرتك قلتي، فترة كده من الزمن جبنا المشاكل اللي هي لفئات قليلة، ركزنا عليها تركيز جامد. بدأ كل اللي يشاهد في مرة بره يقول لك مصر هي دي ايه اللي بيحصل، هي مصر بقت كده ليه؟ صحيح. الفساد وكل الحاجات دي موجودة في كل دول العالم طبعا. ولكن احنا بنقول أظهرناها في فترة. دورنا في بنى مصر بقى نظهر مصر الجميلة في أفلامنا، في مسلسلاتنا، واحنا بنصور الحقيقة. احنا أيوة مش موضوع ان احنا هنعمل أفلام خيال، لا، أفلام الخيال العلمي دي ليها ناسها ومتخصصينها، ولكن بقول هي دي فعلا الدعايه الصح لمصر. مشروع المدينه ده يا فندم هيسهل كتير، يعني هل نقدر نقول بدا على ارض الواقع، يعني شغالين ولا مجرد؟ لا يا فندم، ده لسه فرصه مطروحه، هتعلن في الاعلان القادم، ونشوف مين من الساده المستثمرين يدخل تحالف، يدخل حد يبني الاستوديوهات، كل الكلام ده. أنا كنت بتناقش مع أحد السادة المستثمرين، قال لي دي لازم يبقى فيها تسهيلات كتير من الدولة، وخاصة لما يجي تصور فيلم أجنبي يبقى دخول المعدات للمطارات والجمارك وهو الكلام ده. فقلت له نقعد نعمل ورشة عمل ندرس إيه اللي مطلوب عشان ننجح هذه الفكرة. طرحين طبعا مدينة ملاهي عالمية على غرار ديزني لاند، طرحين مدينة، بس عفوا مدينة ملاهي لو هنتكلم عالمية، حضرتك شايف ان الافضل ليها تكون في العاصمة في القاهرة ولا تبقى هنا؟ شوف يا فندم، احنا هنا عدد السياح اللي بيجوا خلال العام. ثانيا احنا هنا اقرب كثيرا للمملكة العربية السعودية، دول الخليج، الأردن. يعني موقع الغردقة متوسط في هذا المجال. الحاجة التانية اللي بيطلع رحلة الويك اند عايز برضو يدخل كسياحة داخلية كمان. بالظبط يا فندم، هيبقى سياحة داخلية، وللسائحين اللي موجودين علشان البرنامج اللي موجود معاهم، وأيضا سياحة الويك اند للدول العربية. طب أسأل بقى عن أول مفروض مدينة صناعية في البحر الأحمر. نتكلم عن راس غارب، القصير، سفاجة، يعني خلينا نعرف من حضرتك. احنا طرحين 2 مدينة صناعية. الأولى في مرسى علم، وانتوا يمكن حضراتكم متابعين، عندنا كم مناجم كتير للذهب في منطقة الجنوب. قلنا طب ما نعمل مدينة عالمية للذهب، بحيث ان الانتاج موجود، يبقى المدينة دي متواجد فيها الورش،
متواجد فيها المعامل بدل ما الذهب بيسافر بره، متواجد فيها قاعات الاجتماعات، متواجد فيها المعارض، وتبقى زي بورصة ذهب عالمية. احنا بنقول ان مرسى علم مهيئة لهذا الموضوع لسبب المطار موجود فيها، فنادق موجودة، الظهير بتاعها هي مناجم الذهب. ويمكن في كذا شركة تقدموا وخدوا الملف وحاليا بيدرسوا الجدوى بتاعته علشان ان شاء الله نبدأ خطوة تنفيذه. حلو ده، وحلو كمان فكرة يا فندم التنويع في، خلينا نقول، في مصادر الدخل البحر الأحمر. يعني ممكن تكون الاعتماد الأساسي على السياحة، لكن لما يكون كمان في صناعة نحكم أيضا أمورنا أكتر، بمعنى أنه لو حصل مثلا حدث ما عالمي أثر على السياحة في مصر، فأنا عندي الصناعة شغالة وأبناء المحافظة شغالين. يعني برضو ده توجه جديد أعتقد. في طبعا يعني مش هنقول مدينة صناعية، ولكن هنقول تجمعات صناعية للصناعات الصغيرة ومتناهية الصغر، ودي في كل مدن المحافظة. خلاص احنا يعني شبه أنهينا الدراسات، وقريبا إن شاء الله هيبدأ التنفيذ. مدينة صناعية أخرى وهي في الشمال في راس غارب، هتبقى غرب راس غارب، ودي عن يعني الخامات المحجرية، لأن المنطقة دي فيها الرخام وأنواع كتيرة. هتبقى في هناك المنطقة الصناعية غرب راس غارب علشان الثروات المحجرية اللي موجودة هناك. مستثمرين يعني حضرتك بتتوقع الدول العربية مستثمرين عالميين ولا مصريين؟ احنا حتى الآن اللي جالنا وفي الإعلانين السابقين مستثمرين مصريين ومن الدول العربية. أما مدينة الملاهي العالمية ومدينة السينما فدي اللي بنطمع ان يجي لنا يعني حد كبير من الخارج، علشان المشروعات دي هو اللي هيقدر يجذب ان الافلام تيجي تتصور في وضع خطة الانشاء. هو مش الغرض اني اصور الافلام المصرية تيجي تصور واحنا عايزينها، ولكن زي ما بقول لحضرتك لو جه فيلم عالمي تصور هنا وفي سوبر ستار، خلي بالك الميديا العالمية بالكامل هتقعد متابعاه طول فترة التصوير. فدي دعاية لو دفعنا فيها عشرات الملايين من الدولارات مش هتأدي نفس النتيجة. ممكن نسأل آخر جزء في يعني أصل ده مهم جدا ان انا اسأل مسؤول كمان على النقطة دي. جزء من تنشيط السياحة ودعم السياحة هو طبعا يقع على وزارة السياحة ومسؤولين، الجزء الآخر بيقع على المواطن المصري. ازاي بتقيم سلوك المواطن المصري؟ هل هو مواطن فعلا عنده وعي بالسياحة؟ هل هو مواطن فعلا فاهم يعني ايه السياحة؟ درجة الوعي قليلة، خلينا نبقى متفقين. بالظبط، خلينا نبقى متفقين. لذلك أنا يمكن الحمد لله هنا في البحر الأحمر عملنا مادة تعليمية لطلبة المدارس في حصة الأنشطة، بتتكلم كلها عن السياحة وعن البيئة، الاتنين مع بعض. لأن البيئة عندنا خلي بال حضرتك ده جزء رئيسي من رأس مال السياحة في البحر الأحمر. مرسى علم من ضمن أحلى 10 هنا في الغردقة وفي كل المدن عندنا احنا عندناش اي نوع من انواع التلوث، وهو ده اللي بيخلي السائح يجينا. احنا مفيش شبه منعدم الانبعاث الكربوني. المواطن اللي بيجي من اوروبا، واحنا عارفين الدول الصناعيه فيها كم الانبعاث الكربوني قد ايه، فبيجي هنا بيستمتع بالجو الصحي. وده بنقول ان البيئه جزء رئيسي من راس مال، ولان في محميات طبيعيه كمان. طبعا في محميات طبيعيه، ولذلك احنا مركزين على هذا الموضوع البيئه والسياحه بدءا من النشء الصغير علشان ابنيه لما يكبر. لان اللي كبر خلاص اللي كبر بالظبط. هنعمل زي برامج محو الاميه وتعليم الكبار. طب ما انا عندي النشء، ودي شريحه كبيره جدا. فبدأنا فعلا مدارس البحر الأحمر بالكامل مناهج تعليمية، هي حاجة اتراكتيف. ده بالتنسيق مع وزارة التربية والتعليم. احنا في عندنا حصص الأنشطة يا فندم، ودي يعني ما هيش عايزة منهج واحطه في الامتحانات والكلام ده، لا، ده شيء جذاب للطفل أو للتلميذ ان هو يبقى حابب حصة الأنشطة، علشان وبناخد الطلبة كمان التلاميذ وبنعمل لهم رحلات جوه الفنادق علشان يشوفوا، ويبقى اللي درسوه في المدرسة يشوفوه على الواقع.
هتحضر الكلوزنج سياده المحافظ؟ انا حضرت الافتتاح يا فندم. لا الكلوزنج الختام بقى. انت راي سيادتك ايه؟ انا عايزاك تحضر بصراحه. يا فندم هنحضر ان شاء الله. ان شاء الله. قبل ما اخد حضرتك بس، يمكن واحنا امبارح وانا هوان جايين من مطار الغردقه للجونه، يمكن طول ما احنا ماشيين على الطريق شفنا مشروعات جديده، يمكن عشان احنا بنيجي كتير المنطقه، بس شفنا مجموعه من مشروعات الاسكان يعني. وشفنا برضو لان احنا خبراء تقريبا في يعني خلينا نقول تناولنا كتير موضوعات الاسكان الاجتماعي، فانا شفت اسكان يبدو متوسط واسكان يبدو فاخر. فلو ايه المشروعات دي يا فندم؟ انا عايزه اضيف حاجه هنا سياده المحافظ لو تسمح لي. احنا ممكن تكون بتيجي الجونه كل مثلا كام شهر، كل كذا يعني كل زياره في حاجه جديده بتتم، ده بجد دي مش مجامله. احنا اتفاجئنا ان الحاجات دي جديده لان احنا متعودين ان انا اشكره انه لما شاف مشاريع الاسكان دي قال انها اسكان فاخر. لا دي اسكان اجتماعي يا فندم، اسكان اجتماعي. بس شفت مدى جماله ومدى حلاوته قد ايه. خلي بال حضرتك احنا عندنا الغردقه يعني متميزه بالجمال وليها شهره عالميه، فلما بنيجي نعمل الاسكان الاجتماعي لازم يبقى على نفس المستوى الجمال اللي احنا دايما بنقول عايزين نرفع الايمج بتاع مدينه الغردقه. وداخلين دلوقتي في خطط كتيره قوي. قلب المدينه بتاع الغردقه بنعمل له تطوير حضري، الشوارع بنعيد اللاندسكيب اللي فيها بالكامل، بنعمل ممشى سياحي جديد داخل مدينه الغردقه ده لخدمه الاهالي، عشان مش يبقى عندنا ممشى واحد فقط بالزبط. اللي هو الناس عايزه تشوف البحر الصراحه. كان بيجينا دايما الشكوى دي الصراحه فندم. الناس عايزه تشوف البحر اكتر، الممشى ده هيكون مهم بصراحه. بيجينا دايما كده يا فندم، وان شاء الله بيشتكوا من التوغل يعني الخبر الجديد ان خلاص قاربنا على ان يصدر القرار الجمهوري لانشاء تجمع عمراني جديد هنا في مدينه الغردقه. هيبقى جنوب غرب الجونه. جنوب غرب الجونه. التجمع العمراني ده هيبقى سي فيو. ده قرار جمهوري هيصدر قريب. اي فندم، على مساحه 100 كيلو متر مربع وله شاطئ طوله. ده خبر تاني حصري. خبر تاني حصري ولا شبه حصري يا فندم؟ يعني دي كل الاخبار الحصريه. الغردقه احنا عندنا مساحات شاسعه من الاراضي. طيب سياده المحافظ، ممكن اختم بسؤال بس اجابه سريعه جدا لان للاسف الفقره خلصت. كان في ناس بتشتكي من النظافه في الغردقه من فتره، هل المشكله دي تم حلها ولا لسه؟ لا انا مش هجاوب لحضرتك. انا اروح انزل ابص بنفسي. خدي الكاميرا يا فندم وتجولي في مدينه الغردقه. اكيد. انا يعني لو اديتك الاجابه معلش يعني هتبقى اجابتي مجروحه. حضرتك خدي الكاميرا، انزلي في اي وقت. خلاص احنا هنعمل كده قريب. بالنهار صوري، واذا لقيتي ملحوظه يا فندم ارجو اتصلي بيا. لا انا اقول لحضرتك حاجه ثانيه بقى يا فندم. ده كلام كويس. انا اقول لحضرتك حاجه ثانيه. احنا عايزين نعمل حلقه من الغردقه، نشوف بقى دلوقتي تطورات ولو تستضيفوا صباح قلنا احنا عايزين نعمل حلقه من الغردقه وننزل نتكلم مع الناس ونشوف السياحه المصريه. طب انتوا خلصتوا البرنامج اهو اللي على الهوا، طب يلا تعالوا اتفضلوا معايا. ماشي يا فندم. اهلا بيكم في اي وقت. وانا بشكركم على تغطيتكم فعاليات هذا المهرجان، لان انا حاسس باهميه هذا المهرجان. اشكرك جدا جدا. ومره تانية شكري وتقديري لكل اللي فكر واللي نفذ واللي نظم وكل فرد شارك في هذا المهرجان. لو احنا لازم نشكر حضرتك لدعمك برضو الفكره من 7 سنين. يا فندم انا ده دوري كمسؤول، انما في ناس كتير اشتغلت كمتطوعين وبقلبها حابين البلد. واحنا بنشكرك يا فندم على الدعم، شكرا جزيلا. وبشكرك نهوان، كانت حلقه يمكن مختلفه من صباح اون. ان شاء الله الحلقه الجايه تكون من الغردقه. لسه مستمرين معاكم، وان شاء الله هنوعدكم بحلقات احلى واحلى من الجونه وصباح اون.